سلام مشتركاتي العزاز، كي راكم؟ طولت عليكم شوية بصح هاد الغيبة كانت عندي طلبية تاع عرس اغلبيتها كانت معسلات، وجيت نتقاسم معاكم من المراحل الاولى حتى للتاليه. جبتها لكم بالمشتريات وطريقه كل حاجة دوك نديرها لكم، زعما كل فيديو لواش نخصه مع هاد الوصفات اللي راكم تشوفوا فيهم. دوك نعطيكم وصفات اقتصادية اللي الناس تخدم بيهم الحلواجيات هادو الجداد الصغار، بناتي اللي طالعين في هذا الميدان. J'espère كما حنا نقولوا يفيدوهم ان شاء الله، وكل وحده تعرف تدير حسابها وتعرف شحال الكمية اللي تخرجها. خليكم مع الفيديو تاع المشتريات، وكل مورا هذا الفيديو كل وصفه راهي باغي تطلع وحدها. نتمنى يعجبكم وينال الاعجاب تاعكم. سلام. سلام. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اليوم جيت نتقاسم معاكم مشترياتي لواحد الطلبية تاع عرس، الله يكملها بالخير إن شاء الله. هادو كاع المواد الأولية اللي نستعملهم، وبغيت نتقاسم معاكم الخطوة الأولى اللي نديرها، ومن بعد كاع الوصفات هادو اللي خدمتهم تشوفوهم معايا في كل مرحلة، في كل وصفة ندير لكم فيديو خاص بهذيك الوصفة. هنا كانت هذه الطلبية متكونة من مقروط تاع الكوشة بريستيج وتزيريات وتاني مشوك على خاطر اللي شريت كاوكاو، وهذا تاع بقلاوة تاني، وعندها زوج sablés deux modèles، واحد بشوكولا الاخر بيضاء وواحدة بالشوكولا تاع الحليب. هي في الحق كتريه دارت معسلات، انا اللي قلت لها بلي باش دير تزيد صابلي معاهم زوج، parce que هاد الطلبيه هذه اللي بغيت ديرها هي بغيت دير في طبسي وتحط المعسلات وحدهم، وراكم عارفين كل واحد ومقدوره وكل واحد شا باغي يدير، parce que زعما راهم متفاهمين بلي العريس يدير الكاطو في les boîtes هذاك parce que عرسه، وهي بغيت تحط الروحه غير المعسلات. وهادو الصوالح كاين اللي شريتهم زيادة نسحقهم في طلبية واحدة اخرى. هادو هما تاع العرس كي رانا نشريوهم كما هاك، هادو les motifs اللي رانا نستعملوهم. هادي تاع عروسه وعريس، مش عارف لي بانوا لكم هنا ولا لا، هما لا في هادي يبانو غاية عروسه وعريس. شريت تاني la pâte à sucre باش كل وحده واش ندير بها، نخدم الورود وحدي، السكر باش ندير حسن، مايزينا راني مخوليتها هنا، السميد باش قلت لكم ندير المقروط، فرينه، كاوكاو، وهذا ورد الشوش، هذه باش ندير بها la pâte تاع قولوا لي عليها تاع الدزيريات. هادو هنا تاع الزواق هذاك الكاوكاو ملون، هنايا كاكاو، هنا noix de coco تاني باش نديره، هذا تاني تحقه الصابلي باش نديره داخل farci. وشحال من حاجة ما رانيش مصورتها هنا، كيما الزيت، كيما الدهان تاني قلت لكم انا نشري بالكرطونه الكبيرة، دوك تاني هذيك نتقاسمها معاكم بالكرطونه parce que ça y est راني حلتها وقسمتها كاع morceaux، ندير 500 ومن نسحق راه عندي الميزان ونخدم. شريت الليم، تاني باش نسحق ال zeste، ونسحقه هو jus les crèmes واحدة اخرين. شريت les pâtes arômes كل واحد وال goût تاعه، كاع اللي نسحقه نعمرهم انا غير في القرع صغار parce que راكم عارفين يجوا قاطعين بزاف، surtout المازهر surtout ايا. وهذه هي، نتمنى يكون يعجبكم هذا الفيديو parce que قلت لكم بغيت ندير لكم الخطوة الاولى اللي نبدا بها، وتقاسمت معكم هذا المشتريات. وهذا التمر انا ما نشريش التمر هذاك الواجد، ما يجينيش بنين، يجيني فيه بنه حامضه. نشري انا هذا بالكيلو ونقيه على يديا ونفوره، ومن بعد عاد ندير له صوالح اللي نخدم بيهم. انا دائما نشري quantité كبيرة نخدمها ونديرها في الثلاجة parce que دائما عندي la commande تاع المقروط bras Prestige bras تاع المقله. على هذيك تلقيني toujours هذا عندي نخدم به. والعسل دايما نشري 10 هكا، 10 ونطيب العسل ونوخره. كي نطيبه ça se peut يروح للماء للقريوش ولا للمقروط ولا للبقلاوه. كيما راهي عندي هاد la commode تاع البقلاوه هادي، عندي هنايا في هاد la commode كل حاجة عندي منها 100 حبه. على هذه قلت لكم كل فيديو نديره وحده ونتقاسم معكم اش تسحقوا في 100 حبه. 100 حبه من هذه، 100 حبه تاع sablé prestige، 100 حبه مقرود معسل، مقرود كوشة نقولوا مقرود معسل، و100 حبه تاع مشوك وكل حاجه. وهذا قلت لكم هذا اللي نديرو في ال mille-feuille fondant، هذا نسحقه للطليه. هذا قلت لكم عندي طلبية واحدة اخرى نسحقه للطليه تاع الكعيكات، ونسحقه في هنا الشيكولا البيضاء كي نبغي نلونها بال fondant، نلونها نعاونها بال fondant. ودوك تشوفوا معايا الطريقة كي نديرها. هادو زعما وصفات يستعملوهم بزاف اللي يخدموا الطلبيات، وصحاب الطلبيات دائما تلقيها تتحايل وتحوس على وصفات اللي يقطعوا لها اقتصاديين ويقطعوا لها. حتى لهنا الفيديو تاعنا راه كمل، ونتمنى يكون عجبكم، وان شاء الله حتى نشوفوا التفاصيل في رحبه. سلام للفيديو القادم باذن الله.